أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء. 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 اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء.
اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء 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 اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء
اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء
القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء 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 القضاء لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أعوذ بك من الفقر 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 اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني
بك من الفقر اللهم إني أعوذ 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 بك من الفقر